اهلا بيكم في الفيديو الثاني من سلسله الفيديوهات اللي احنا هنقدمها. اسافر اصلا ولا اقعد في مصر؟ السؤال ده كلنا بنساله لنفسنا وبنبقى مش عارفين له اجابه، او كلنا بيتوارد في ذهننا ايه يا عم، طبعا اسافر، انا كده كده بقبض لي في مصر 5000 جنيه، هروح اقبض لي في السعوديه 5000 ريال، يعني انت بتتكلم في 70000 جنيه. لا ده انا كده اسافر، انا اقعد في مصر ايه؟ بس هي للاسف مش بتتحسب كده، بتتحسب بالقيمه الشرائيه للعمله. ال 5000 في مصر بيجيبوا ايه؟ وال 5000 في السعوديه بيجيبوا ايه؟ فالبنك الدولي عامل حاجه زي البيج ماك اندكس وكذا اندكس موجود، يعني بيقول لك ان الريال بيساوي 4 جنيه، او من 4 ل 6 جنيه. سندوتش البيج ماك في السعوديه بكام، وسندوتش البيج ماك في مصر بكام، لتر البنزين في مصر بكام، ولتر البنزين في السعوديه بكام، وهكذا. فبيبقى الريال بيساوي من 4 ل 6 جنيه. يعني انت لو بتاخد 5000 ريال، يعني هتاخد من 20 ل 30 الف جنيه. هل انت في مصر سواء هي وظيفه او انت فاتح بيزنس خاص مش هتعرف تجيب الرقم ده من 20 ل 30 الف جنيه في الشهر؟ ده طبعا انت اللي هتجاوبه لنفسك. الحاجه التانيه من ضمن الحاجات اللي لازم تسالها لنفسك، هل انت عندك استعداد انك تتغرب وتعيش لوحدك وتسيب اهلك وبلدك؟ ده برضو المفروض انك تجاوب على السؤال ده. السؤال التالت برضو، ايه هي اصلا انت هتسافر ليه؟ هل عندك انت خطوه او عندك خطه حاططها لنفسك؟ انت ناوي تسافر عشان ايه؟ هل انت ناوي تسافر كهجره، او تسافر كام سنه عشان تفتح لك بيزنس، ولا عشان تتجوز، ولا انت ناوي اصلا تسافر ليه؟ ايه هو هدفك من السفر؟ لازم انت تشوف، تحرك الدوافع الموجوده عندك، والحاجات دي كلها تمسك ورقه وقلم وتكتب كده وتشوف انت هتسافر اصلا ليه، انت عاوز تسافر. الحاجه الثالثه، البلد اللي انت رايحها هل انت عارف اصلا طبيعه الناس اللي فيها ايه؟ ولا طبيعه الجو اصلا، يعني هل الجو ده يصلح لانك انت اصلا تنفع تعيش فيه؟ هل سواء هو حر في دول الخليج او برد في الدول الاوروبيه، هل انت اصلا يعني تقدر تعيش في البيئه دي؟ دول 5 اسئله تقريبا انا حاولت اجمعهم. كل سؤال هيختلف، اجابته هتختلف من شخص للتاني، والوزن بتاع كل سؤال هيختلف من شخص للتاني. في حد بالنسبه له الغربه مش هتبقى فارقه مهمه معاه قوي، بالنسبه لما مش هتبقى فارقه معاه قوي. فانت كل سؤال من الاسئله انت بتسالها لنفسك ديت، انت اللي هتقدر تقيم هل هتسافر ولا هتقعد. وبالتوفيق يا شباب.